بعد ذلك. الناس يتغيرون من حق إلى باطل بشيء يزلزل قلوبهم، يزلزل القلوب أو يزلزل الأبدان، وذلك بشيء من الاختبار والامتحان، بشيء من الاختبار والامتحان. مهما بلغ الإنسان قوة لا بد أن يأتيه شيء من الزلزلة والامتحان والاختبار. ولهذا الله جل وعلا يمتن على نبيه عليه الصلاة والسلام بتثبيت فؤاد نبيه عليه الصلاة والسلام، وذلك لشيء من الاختبار والزلزلة التي يلحقها الله عز وجل بأوليائه الصالحين. يريد من ذلك اختبارا وابتلاء وامتحانا، وكذلك تثبيتا وتجلدا واقتداء لمن يرى أنهم قدوة أن يسير على مسارهم الذي هم عليه. ولهذا الله سبحانه وتعالى جعل هذه الدنيا ليست موضع كرامة للإنسان. الكرامة الحقيقية للإنسان هي سلامة دينه لا سلامة الدنيا. ولو كانت سلامة الدنيا هي من جهة الحقيقة كرامة لكان الأنبياء أغدق الناس عيشا وأوسعهم رزقا وأبسطهم يدا في ذلك وأوسعهم ملكا وأبعد الناس عن الأذى والمرض والمصائب والهموم والأحزان التي تلحق البشر وتكدر عليهم صفهم. ولكن الله سبحانه وتعالى ألحق بأنبيائه نصيبا من ذلك وافرا لحكمة يريدها الله سبحانه وتعالى. يتفاوت الأنبياء في ذلك، بل جعل الله منزلة الأنبياء بقدر البلاء. لهذا نرى أن الله جل وعلا جعل أنبياء وجعل رسل، وجعل من رسله أولي عزم، وجعل سيد أولي العزم محمد صلى الله عليه وسلم. لماذا؟ لأنه إمام في النبوة وفي الرسالة وفي الولاية والعبادة، وإمام في جانب الابتلاء، وإمام في الصبر عليه. كثير من الناس يلحق به بلاء ويشتد عليه البلاء وليس من الأنبياء، ولكن الموضع الاختبار ليس بنزول البلاء. هناك من يقتل ومن يحرق ومن يغرق ومن يرد من جبل أو شاهق أو غير ذلك، بل يدفن حيا يحصل له من الابتلاءات ربما لم تحصل من جهة نوعها وجنسها لأحد من الأنبياء. ولكن المراد فيما يقابل ذلك الثبات والصبر، لأن الإنسان لا يؤجر على البلاء وإنما يؤجر على الصبر عليه، لا يؤجر على البلاء وإنما يؤجر على الصبر عليه. لأن الله عز وجل يلحق الأذى والحزن والمصيبة في الإنسان ليرى الله عز وجل ثباته وصبره على ما هو عليه. لهذا النبي صلى الله عليه وسلم أوصى بالتهيؤ لطريق الحق حتى يثبت الإنسان ولا ينتكس، فقال: المؤمن القوي خير وأحب إلى الله من المؤمن الضعيف. لماذا؟ لأنه إذا حصل به امتحان واختبار ثبت هذا ولم يثبت ذاك. وبمقدار قوة الإيمان يكون ثبات الإنسان، وبمقدار ضعف الإيمان يكون في ذلك تردي الإنسان وانتكاسته. لهذا انظروا إلى المنتكسين والمرتدين، كان ذلك في زمن اختبار وامتحان وشيء من الابتلاء والمصيبة التي وقعت في الأرض أو الأحداث التي جلت في القلوب. المرتدون ارتدوا بعد النبي عليه الصلاة والسلام لهول ما حدث، فكان ذلك موضع اختبار. لماذا؟ لأنهم تعلقوا بداعي الحق، لم يتعلقوا بالحق الذي دعي إليه. فالناس إما أن يتعلقوا بالذوات يتزلزلون عند زوالهم، وأناس يتعلقون بالحق الذي يدعو إليه الأفراد، فإن ذهب الأفراد أو لم يذهبوا كان رسوخهم بذلك واحدا. ولهذا كان الصديق أبو بكر عليه رضوان الله تعالى على أمر من الصديقية والولاية والعبادة والإيمان والثبات والرسوخ قبل وفاة النبي عليه الصلاة والسلام وبعد وفاته. بل إن النبي عليه الصلاة والسلام لما توفي حزن عليه أبو بكر حزن البشر على ما يفقدون من أمر مما يحبونه، على تفاوت حبهم في ذلك والمصائب التي تلحقهم في ذلك. لكن من جهة الإيمان والحق الذي هو عليه لم يتزحزح من ذلك شعرة، بل تلا قول الله جل وعلا: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم.